كاين زوج حالات غادي نهضر عليهم اليوم، وهو الطرد من سويسرا كي يبعثوك expulsé، وكاينه ثاني العودة الطوعيه من سويسرا. كاين انسان par exemple حاب هو يرجع، مرض، اعيا، تعب، et cetera. هذا هو ال sujet تاعي تاع اليوم. حل وذنيك، جديد نعطيه لك اليوم وبالدليل. هكذا كاين الاخ يعني كيما يقولوا تبعته الشهر هذا en contact معاه، حاب ينزل volontairement، حاب ينزل للبلاد، ماشي كيما يقولوا لاسباب عائلية. المهم عادي، بالك في المستقبل يطلع ولا يبعث لي des vocaux يكمل معايا، نبدل له الصوت تاعو، وعينكم هي ميزانكم. من قبل سويسرا كانت تتمد 7500 فرنك كما راكم تشوفوا لهنايا، تعطيها لك في جيبك تديها معاك، soit هما يطردوك ولا soit انت تعاود ترجع وحدك. من بعد نزلوها ل 5000 فرنك، بعدين نزلوها ل 1000 فرنك. اليوم حاليا سويسرا كي تطردك او تروح انت طوعيا ما عاد تعطيك والو. نهاية السنتيمات ونهاية الفرنكات ونهاية يعني كما يقولوا الألوفات. يعني سويسرا حاليا ولات ما تمدش دراهم للإنسان اللي يجي رايح ينزل طوعيا أو هما يبعثوه. نوري لكم هنا، عادي تشوفوا la conversation. الاخ قال لك حتى ال1000 فرنك وقلعوها لي، حتى ال1000 فرنك وما حبوش يعطوها لنا. يعني شو اسمه، كما راكم تشوفوا هنايا le 3 ماي، شو يسمو، السيد نزل للبلاد وكملت معاه كما يقولوا في la conversation وحكينا et cetera وقصرنا تقريبا ماشي ساعة ولا شو اسمه كما يقولوا وقت كبير. اقراوا لهنا، شوف راه مكتوب هنايا. قال لك dommage، قال لك la Suisse حبست الدعم هذاك، يعني الدعم اللي رانا نهضروا عليه 7500 وال 5000 وال 1000 قلعتها خوتي، ولات ما تمدهاش، soit تهبط طوعيا وحدك برضك، soit هما ينزلوك. يعني نتوما ديروا حسابكم. كما راكم تشوفوا هنايا الفوقا عطاو له برك ال billet، عطاو له برك l'autorisation de bagages يهبط وش يقدر، وكما يقولوا حتى ال billet، بلا ما نهبط لكم les informations، عطاو له ما يقدرش يبدلو. عطاو له la date هذه، قالوا له voilà هذه هي la date اللي تنزل فيها، ما نقدروش نبدلوا لك ال billet. وهذا هو اللي حبيت نوصله لكم خوتي. وش نقول لكم، ربي ان شاء الله يفرج على الجميع. الاخ ان شاء الله يعاود يرجع ليا يعطيني des détails واحد اخرين، نعاود ان شاء الله نبارطاجيهم معكم. السيد راه نزل للجزائر، حبيت نخبركم برك باش نعطي لكم يعني حاليا واش راه صاري. القوانين راهي تتبدل والامورات راهي تزير، يعني سويسرا منعت منعا باتا تزيد تمد الدعم، تبعتك expulsé وزيد تعطي لك 7500. يعني الناس، نصيحة الناس، كاين حتى واحد ثاني اسمه حكى معايا حب يجي باش ينزل par exemple طوعيا منا من سويسرا باش يريكيبيري هذيك 7500. نقول لك غير ريح في شو اسمه في ايطاليا او ريح في اسبانيا او ريح في فرنسا، ريكيبيري هذيك la somme تاع 2500 اورو من فرنسا خير من تجي لسويسرا. سويسرا ça y est حبست البقره، ça y est ما تزيدش تحلب. هكذا j'espère ال message ها وصل، وكما يقولوا كل واحد يشوف اللي يخرج عليه. ونتمنى كاش انسان نزل ثاني طوعيا او انسان من خاوتنا المغرب العربي هبطوه هما، يعني كما يقولوا نزلوه forcément، هبطوه يعني بلا force، est-ce que ديتهم ولا ما ديتهمش؟ عطيت لكم الدليل وعادي نعطي لكم الدليل، تشوفوا عينكم هي ميزانكم، وكل واحد يشوف اللي يخرج عليه. انا ما على الرسول الا البلاغ، نعطيكم الجديد، نعطيكم المستجدات واش راه صاري في سويسرا. قولوا للسيد علاش نزل للبلاد، تعب، تعب moralement، مش من الغربه، تعب لان مرض، الام تاعو راهي في حاله يعني كما يقولوا مريضه. ادعوا له خوتي ان شاء الله، كما يقولوا 40 دعوه منكم، ان شاء الله ربي كما يقولوا ان شاء الله يستجاب لها، ان شاء الله ربي يشافيها، وان شاء الله كما يقولوا يعاود يرجع كما يقولوا وقت ما كتب ربي، وعاود يرجع avec un autre bagage. والانسان هذا الانسان intelligent، انسان قاري، انسان كما يقولوا مثقف، انسان ما شاء الله، mais هبط طوعيا، mais قال لك voilà. جديد هذا هو اللي حبيت نمد لكم. نتمنى منكم خوتي ان شاء الله كما يقولوا من قلبكم ادعوا له للسيد، الام ان شاء الله تستريح، وان شاء الله يعاود يرجع لنا من جديد. هذا نقول لكم السلام عليكم، واي سؤال راني هنا يا خوتي بالحاجة اللي نقدر عليها. كان معكم فريد، تحياتنا من سويسرا، وما تنساوش اذا حبيتوا تبارطاجوا الفيديو، واذا حبيتوا تدخلوه لهنايا y a pas de problème.